Donc, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نكمل l'exercice يعني l'exercice numéro 2 اللي كاين في la série. Donc, شنو قالوا لي في l'exercice numéro 2 on considère une tige homogène, d'accord, تيجي عارضة, d'accord, homogène de masse m. قلنا une tige homogène donc رد البال homogène راه ما قالوا لناش غير هكاك. une tige homogène هي اللي كيكون السونتر d'inertie ديالها كاين في الوسط, d'accord. une tige homogène راه هي une tige اللي عندها سونتر في الوسط, ما غاديش يكون يعني في واحد يعني بعيد على السونتر بواحد لا ديستانس, لا هوموجين يعني راه على السونتر دينيرسي راه كاين في الوسط ديال لاتيج. احنا غادي نفهموا علاش غادي كنهضروا على السونتر دينيرسي بزاف. دونك دو ماس, لا ماس ديالها 200 غرام اي دو لونغور ال ايتيغال 50 سنتيمتر, داكوغ 50 سنتيمتر. دونك اون روتاسيون اوتور دان اكس دلتا باسون بار لو بوين او. دونك لاكس دلتا هو هذا, هو لاكس يعني اللي صافين كما كتشوفوا بيربونديكولير على لو بلون ديال الورقه, وهاد لاتيج كدور عليه بحال هكا ورسموا ليا هما لاكس او زد فيغ لو. دونك انا في هاد ليكزيرسيس رسموا ليا لاكس او زد صافقين فيغ لو, يعني غادي نخدم به فيغ لو. دونك اورينتي اون ليبير لاتيج. دونك غادي نحاولوا نحرروا هاد لاتيج نطلقوها دو سا بوزيسيون انيسيال. sa position initiale telle que l'angle entre elle et l'axe vertical OZ qui est orienté vers le haut et alpha est égal à 45 degrés. D'accord, donc la tige, la position initiale ديالها هي فاش كانت يعني كتشكل واحد لونغل الفا بارابور هاد لا فيرتيكال ولا كتشكل واحد لونغل الفا مع لاكس او زد اللي اورينتي فيغ لو. D'accord, donc هادي هي la position initiale. Donc la première question, donner le bilan des forces appliquées à la tige et représenter la force du poids. Donc عطيني le bilan des forces, يعني جرد ليا القوى اللي كاينين تما في هاد l'exercice, ou représenter juste la force du poids. قال لك représenter juste la force du poids. Donc غادي نرسمو الشكل. دونك برومييرمون قبل ما نرسمو الشكل نجاوبو على لي كيستيون الاولى اللي سهله. دونك لو سيستيم ديالي ديما كتب لي لو سيستيم اسيدي هو لاتيج, داكوغ. لو بيلون دي فورس, داكوغ. عندنا لا فورس دو بوا يعني بوا دو لاتيج, لي بوا دو لاتيج, داكوغ. لا فورس الثانيه هي لا فورس R, صافقين. réaction de l'axe de rotation, d'accord. Donc situation اللي كاين, d'accord. donc كاين جوست هاد لي دو فورس نهضروا عليها حتى فورس اخرى. دونك هادشي اللي كاين. دونك deuxième question. دونك باقي ما كملناش première question. قال لك représenter cette force. دونك tout simplement غترسم بعدا لاكس او زد هو الاول, غادي ترسم لاتيج ديالك, داكوغ. هذا هو السونتر دينيرسي جي, ولا فورس دي بوا بطبيعة الحال كيفاش غتكون ديما لي فورس تحاول ترسمهم بأين نوتر كولور. دونك لا فورس دي بوا كتكون فيرتيكال, هذه هي فيرتيكال, ما عندك ترسمها عمودية. دونك توجور فيرتيكال فيغ يعني فيغ لو سونتر دو لا تير. دونك هذه هي لا فورس دي بوا. دونك دوزيام كيسيون شنو قالوا لي؟ calculer le travail du force du poids entre h l'instant de son départ هي فاش كانت في هاد لا بوزيسيون, ou l'instant de son passage par la première fois de la ligne verticale. Donc قال لك رسم حسب لي لو travail du poids اسيدي, صافقين لو travail du poids يعني فاش تكون في لا بوزيسيون انيسيال. في هاد لا بوزيسيون هادي قلنا في هاد لا بوزيسيون كتشكل واحد لونغل الفا مع لاكس او زد, ولا بوزيسيون فاش غادي تكون في هاد لا لين فيرتيكال, فاش تكون قال لك مع هاد لا لين فيرتيكال. دونك في هاد لوكا في الحاله الثانيه اسيدي, الحاله الثانيه بتكون لاتيج بحال هكا, بحال هكا. دونك هذه هي لا بوزيسيون الثانيه تو سامبلومون. دونك عطاوني شي معلومه, عطاوني ام ايتيغال 200 غرام, عطاوني ال ايتيغال 50 سنتيمتر يعني الطول ديال لاتيج, لا لونغور ديال لاتيج, و الفا ايتيغال 45 دوغري. دونك هادو هما المعلومات اللي كيهموني. دونك لو طرافاي دو بوا ديما حنا شنو اللي كيهمني, ركز مزيان معايا في هاد النقطه هادي. ديما انا شنو اللي كيهمني في لو طرافاي هو لو بوين دابليكاسيون. كنشوف لو بوين دابليكاسيون يعني بالنسبه لي كانت عندي فورس اف واحد الجسم كينتقل من ا ل بي, كنشوفوا لو بوين دابليكاسيون ملي كينتقل من ا ل بي. لا ميم شوز
كنشوفوا في لو طرافاي دو بوا كنشوفوا لو بوين دابليكاسيون ديال لو طرافاي ديال لا فورس دو بوا. لا فورس دو بوا لو بوين دابليكاسيون ديالها هو جي. دونك في لا بوزيسيون الاولى كان في هاد لا بوزيسيون هادي، في هاد النقطه هادي. داكوغ. دونك لا دوزيام شوز يعني في لا بوزيسيون الثانيه، يعني فاش كانت لاتيج في لا بوزيسيون الثانيه يعني كانت منطبقه مع لا لين فيرتيكال، متعامده مع هاد لا لين فيرتيكال مع المستقيم او زد. داكوغ. جي كان في هاد لا بوزيسيون. داكوغ. جي كان في هاد لا بوزيسيون. دونك انا كتهمني لا بوزيسيون ديال جي في لو بوين انيسيال وفي لو بوين دو البوين فينال. علاش؟ لان لو طرافاي دو بو قلنا هو ام جي كيساوي زد ا موان زد بي. دونك بحال مثلا هاد لا بوزيسيون الاولى غادي نسميها هي ا، وهاد لا بوزيسيون الثانيه غنسميها بي. داكوغ. دونك لاكس او زد عندي فيغ لو هو، فيغ لو هو متفقين. هادي عندي الاسقاط ديال هاد لو بوين دابليكاسيون على لاكس او زد، هادي غادي نسميها سيدي هي زد، زد ا بروجيكسيون يعني فيرتيك بيربونديكولار غتعطيني هادي هي زد ا. و زد بي راه منطبقه اصلا لاكس او زد كيدوز من هنايا متفقين، ونعتبروا ان هاد لاكس دو روتاسيون ولا او هنايا او يعني ملي كيدوز لاكس دو روتاسيون هي الاصل ديال او زد. يعني هاد المسافه هادي من او حتى لجي ديال جي بي هي زد بي متفقين. دونك زد بي من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. داكوغ. دونك خاصنا نحسبوا دابا زد ا و زد بي باش نحسبوا لو طرافاي دو بوا فاش كانت لا تيج في هاد لا بوزيسيون انيسيال ولا في هاد لا بوزيسيون فينال. خاصنا جوست نعرفوا زد ا و زد بي. دونك زد ا سيدي هي منين؟ زد ا راه من او حتى لزد ا. زد ا عقل عليها راه من او حتى لزد ا. داكوغ. دونك هنا بلا ما نغدير ديك اش نقدر نديرها، ولكن من الاحسن نخدم زد ا و زد بي. و زد بي هي لا ديستونس هادي من او حتى لزد بي. دونك الا سولتك قلت لك انا زد بي من هنا راه باينه. زد بي اش كتمثل لي هاد المسافه من هنا حتى لهنا؟ كتمثل لي هي النص ديال لاتيج، كتمثل لي هي النص ديال لاتيج، لانها لاتيج الطول ديالها هو ال، وهاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي ال على جوج. دونك زد بي كتبان لي من الشكل ممكن لك تكتب لي اون زد بي ايتيغال ال سور 2. عارفين اون زد بي ايتيغال ال سور 2. و بويسك هاد زد بي هاد لاكوت نيجاتيف، داكوغ نيجاتيف ال دو مسافه. دونك هاد لاكوت نيجاتيف خاصك تزيد هنا واحد الموان. داكوغ. لان هنايا جي بي راه كاينه تحت او، دونك ضروري خاصك تزيد موان البال. دونك بالنسبه لزد ا، زد ا هي اللي خصنا نعرفوا هاد المسافه هادي. دونك هاد المسافه هادي شنو عندي تما؟ غادي نعاود نرسم الشكل ولكن غادي نكبروا هاد المره. نكبروا هنايا هادي عندي او، هادي الفا، هادي زد ا هنايا. بغيت نعرف هاد المسافه زد ا، هاد المسافه زد اش كتساوي هاد الانسوب زد اش كيساوي. داكوغ. وبغيت نشوف المعطيات اللي عندي في هاد المثلث. هاد المسافه هادي ما كنعرفهاش في هاد المثلث هادي ما كنعرفهاش متفقين. بقات لي هاد المسافه هادي اللي هنا، هاد المسافه هادي واش كنعرفها؟ دونك عندي من هنا من او لجي متفقين هادي كنعرفها. دونك علاش؟ هاد المسافه هادي من او حتى لجي كما شفنا قبيله من او حتى لجي راه هي ال على جوج. دونك الطول ديال لاتيج هو ال، ودونك او جي كتساوي ال على جوج. دونك هاد المسافه هي ال على جوج. دونك اش كيمثل ليا زد ا؟ كيمثل ليا يعني لادجاسون المحاذي. دونك غادي نكتبوا اون هنا كتبنا في الاول اون، هنا غادي نكتبوا اي اون كوسينوس الفا. نخدموا الكوسينوس كيساوي زد ا، زد ا على على ليبوتينوس على ال على جوج، ال على جوج. داكوغ. دونك انا كنقلب على زد ا، دونك انا كنقلب على زد ا. دونك زد ا كتساوي هي ال على جوج فوق كوسينوس الفا. دونك اسيدي زد ا كتساوي هي ال على جوج فوا كوسينوس الفا. دونك غادي نجي نعوض في دبليو بي طرافاي دو بوا. طرافاي دو بوا سي كيساوي فينالمون هو ام جي. نبدا بزد ا هي الاولى متفقين، لان هنايا هذا فيغ لو هو راه غادي نبدا بها هي الاولى. دونك هي ال على جوج، ال على جوج كوسينوس الفا، كوسينوس الفا ناقص زد بي. شحال لقينا بزد بي؟ ناقص ال على جوج. دونك غادي ندير هنا عندي واحد ناقص هنا، وزد بي كتساوي ناقص على جوج. دونك هي ناقص ال على جوج. داكوغ. دونك كتولي زائد. دونك هنا شكون نشوفوا شنو كيتعاود ليا؟ كتعاود ليا ال غادي نعمل بها. دونك كتولي ليا هي ام جي عامل فاكتور ال. دونك هنا عندي كوسينوس الفا، كوسينوس الفا ولا كوسينوس الفا سور 2 هي اللي بقات ليا هنا، ولا ناقص قلنا تولي بلس، وهنا عندي 1 سور 2. عاوتاني هنا غادي نعملو ب 1 سور 2 متفقين. دونك غتولي ليا هي اش، تولي ليا طرافاي دو بوا. نكتبوها غير هنايا، طرافاي دو بوا كيساوي هو ام جي ال سور 2 فاكتور ديال كوسينوس الفا بلس 1. دونك هو قال لي كالكولي لو طرافاي بطبيعة الحال.
il est calculé donc خاصنا نحسبو. Donc هذا هو l'expression finale هو MGL sur 2 cosinus alpha plus 1. Donc غادي نديرو application numérique. Donc غادي نديرو application numérique. عندي la masse هي 200 غرام. 200 غرام خاصك تضربها في 10 لا puissance moins 3 باش تحولها لكيلوغرام. داكوغ. عندك G هي 10 نيوتن بار كيلوغرام. داكوغ. و L هي 50 سنتيمتر خاصك تحولها لمتر. غادي تضربها في 10 لا puissance moins 2 divisé par 2 facteur cosinus alpha هي 45 درجة. cosinus 45 درجة plus 1. دونك غادي نحسبو هاد لو طرافاي نشوفو شحال كيساوي. دونك لو طرافاي دو بوا يخرج لينا 0,85 جول. داكوغ يخرج لينا 0,80 جول. دونك هذا هو ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك بطبيعة الحال يخرج لنا بوزيتيف لو طرافاي دو بوا تاع طرافاي موتور. دونك ليكزيرسيس نيميرو 3 راه غادي يكون ليكزيرسيس نيميرو 3 تا هو سور ان بلون انكليني. داكوغ. دونك ليكزيرسيس نيميرو 3 ما غاديش نخدمو، غادي نعطيك غير اشاره كيفاش غادي نخدموه. نعطيك غير اشاره راه شرحنا بحالو في الكور. داكوغ. راه بحال ليكزيرسيس الاول تا هو سور ان بلون انكليني. هي لو بروميير كا لو كور يعني طومب. هنايا الكيسيون الاولى والكيسيون الثانيه. لو كور il tombe d'une altitude ما فيهش بلون انكليني. بروميير كا لو كور يعني il tombe d'une altitude h. متفقين؟ يعني il se déplace من واحد لو بوين A لو بوين B. هنايا الموفمون غادي يكون في هذا لو سونس. و لو دوزيام كا غادي يكون له يعني لو كور في هذا لو سونس من A ل B. من A ل B. داكوغ. هنا غادي يكون اون مونتي. هنا ان ديسونت هنا اون مونتي. دونك هنا نو طرافاي غادي يكون نيجاتيف. غادير هو بلس ام جي اش. متفقين؟ هنا غادي دير موان ام جي اش. لو طرافاي يخرج لك موان ام جي اش و اش كتساوي 2 متر تو سامبلومون. هنا دير بلس ام جي اش تو سامبلومون. دونك اسي فاسيل. هنا قال لك لو troisième question le corps se glisse vers le haut sur un plan incliné. يعني التمرين اللي درنا قبيله d'une distance d 3 متر. distance d هي AP et compose un angle alpha avec كتساوي 30 دوغري avec l'horizontale. دونك المهم قال لك ان لو كور se glisse vers le haut. المهم هو se glisse vers le haut. دونك خاصك هنا غادي دير لا ميم شوز دبل في. خاصك ديمونطري لا غولاسيون تبين ان لو طرافاي دو بوا كيساوي هو غادير في الاول هو موان ام جي اش. داكوغ. ومن بعد تبين ان هاد اش كتساوي هي ا بي سينوس الفا ولا ام ناقص ام جي دي سينوس الفا تو سامبلومون. دونك رد البال لان قال لك لو كور il se glisse vers le haut. هنا غادي دير موان ام جي اش. لو ان الجسم قال لك il se glisse يعني راه فاش كيقول لك il se glisse راه غالبا كيقصد لك انه كينزل لتحت. غالبا متفقين. غالبا باش ما كيعطيك حتى شي اشاره يعني راه نازل فيغ لو با. متفقين. ولكن parfois des exercices راه كيعطيك اشاره فين طالع غادي التمرين. داك فين غادي لو كور اس. دونك هذا هو ليكزيرسيس نيميرو 3. ما غاديش نطرقوا ليه لانه ما غاديش نضيعوا فيه الوقت. ديجا خدمنا بحالو. دونك غادي نخدموا اكزيرسيس اخر ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.